السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم في قناتي كوكي لايف ستايل. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نشارك معكم بعض المشتريات البسيطة ديالي من مرجان. اول حاجة غادي نبدا بها هي هاد ال déodorant ديال نيفيا. البنات، هاد ال déodorant جربته جربته جربته، تيعجبني بزاف. قليل فين تنبدلو لانه تيعجبني. اول حاجة الريحة ديالو خفيفة بزاف، يعني ملي كديريه ما تيغطيش لك على ريحه البارفان ولا الريحة اللي راشاها نتيا. الريحة ديالو خفيفة خفيفة بواحد الدرجة كبيرة. الحاجة الثانية انه ما تيخليش لك les traces في الحوايج ديالك. كاينين بزاف les déodorants une fois تديريهم وتتعرقي تيخلوا لك les traces في الحوايج، هذا ما تيخليش ليا les traces. والحاجة الثالثة انه بالفعل تيقضي على ريحه العرق. هو ماشي بالضرورة 48 ساعة كيف ما كاتبين فيه، ولكن نقدر نقول لك انه النهار كامل تقريبا 24 ساعة تقضي لك على رائحة العرق. والحاجة اللي عجبتني بزاف انهم داروا فيه ال miniature ديالو. هاد ال miniature، هاد ال déodorant صغيور، عملي بزاف البنات. انا كنهزو معايا في ال sac، يعني ما كتحتاجيش تاخدي معاك هذا اللي كبير في ال sac ديالك باش تكوني عملية، كتاخدي غير هاد الصغير وتديريه في ال sac، وحتى هو نفس المواصفات ديال هاد ال déodorant الكبير، لا من ناحية الرائحة ريحته خفيفه، من ناحية الطبيع ما تيخليش لك الطبيع في الحوايج ديالك، ومن ناحية الفعالية ديالو انا كيديني النهار كامل، تيعجبني بزاف. الحاجة الثانية اللي بغيت نوريكم هي هاد الفازلين. كيف ما عارفين، الفازلين هي شي حاجة ضرورية في الدار بالنسبة لكل مراة، الفازلين اساسية. خديت انا هاد الفازلين بريحه الحامض، الريحة ديالها غزاله وحتى la texture ديالها زوينة زوينة بزاف البنات. خديت غير هاد الصغيرة باش نجربها وفعلا نيت عجباتني بزاف. حاجة اخرى البنات خديتها هي هاد ال BB crème ديال نيفيا. هاد ال BB crème ديال نيفيا هذا البنات لقيتو en promotion، دايرين جوج ب70 درهم، جوج ب70 درهم. خديتو ملي جربتو المرة الاولى، المرة الثانية كنقول ما عرفتش، ما عجبنيش بزاف، ما عجبنيش بزاف. هو زوين اللون ديالو، ولكن اللون ديالو ما فاتحش بزاف، ماشي داك اللون اللي فاتح تيبين لك وجهك فاتح، لا. واخا دايرين فيه clair، كاين هذا clair وكاين واحد اخر غامق عليه شوية. انا خديت ال clair على اساس انه يكون فاتح، ولكن اللون ديالو ما عجبنيش بزاف. وحتى la texture ديالو ملي درتها كتحسي به ثقيل، la texture ديالو ثقيلة بزاف، كتحسي به بحال تيخنق لك الوجه ديالك. انا الصراحة ما عجبنيش بزاف هاد ال BB crème. حاجة اخرى البنات بغيت نوريها لكم هو وخديتها هي من مرجان، هاد زيت الاطفال ديال جونسون. كيف ما كتعرفوا هاد la gamme ديال جونسون ديال الاطفال مشهورة بزاف، وهادشي علاش بغيت انا ناخذ هاد زيت الاطفال، خصوصا كنبغي نستعملو من بعد الحمام المغربي، من بعد ما كتحك تغسليه وتحكي مزيان، كيكون الجسم ديالك فقد بزاف الماء وفقد الترطيب ديالو. قلت ناخذ انا هاد جونسون، هاد زيت الاطفال جونسون، باش نرطب الجسم ديالي. وكيف ما كتعرفوا فكاع الحاجات ديال الاطفال هي ما تضرش البشرة، معروف عليها انها ما تضرش البشرة، يعني ان هذا الا ما نفعكش في الترطيب ما غاديش يضر لك البشرة ديالك نهائيا. حاجة اخرى البنات بغيت نوريها لكم هي هاد les lingettes سيطونه. هادو زوينين باش عجبوني انهم رطبين وزوينين. فايت لي مجرباهم، هاد كما كتشوفوا باقي ما فتحتهاش، ولكن فايت لي مجرباهم، زوينين والحجم ديالهم صغير، يعني حتى همايا عمليين في الاستعمال ديالهم. انا ديما تنعز عليا الحاجة اللي كتكون عملية، حيت هادو كنستعملهم بزاف وكناخذهم معايا حتى في ال sac، كنوضعهم في ال sac، ما تياخذوش ليك espace كبير وعمليين. كتستعمليهم باش تمسحي، باش démaquiller الوجه ديالك، باش تنظفيه، باش تمسحي. وكنستعملهم كذلك حتى بالنسبة مثلا لا كليتي شي حاجة مثلا على برا ولا شي حاجة كنتي هازاهم معاك في ال sac، كتمسحي بهم ايديك. يعني انهم عمليين سواء في الدار سواء في ال sac على برا. حاجة اخرى اللي خديت هو هاد ال crayon ديال العينين. هاد ال crayon ديال العينين ديال لوريال كيف ما تشوفوا، ها هو قلبته، ها هويا. فيه هذا الراس، هذا هو القلم، وفيه هذا الراس الاخر pour estomper، باش تقادي مثلا درتي من فوق من العينين باش ت estomper فوق la paupière ديالك. هذاك البنات كيف ما كتشوفوا باقي مسدود، باقي عمرني ما جربته، وهذا ما فايتش ليا مجرباه. هذا الا جربته وصدق ليا مزيان غنخلي لكم عليه واحد ال revue. هذا باقي عمرني ما استعملته وما فايتش لي مستعملة. حاجة اخرى البنات اللي خديت هو هاد ال gel douche ديال نيفيا. كيف ما كتشوفوا هذا كبير بزاف، يعني غسلي وعاودي وعاودي وغسلي العائلة وغسلي الجيران. كيف ما كتشوف فيه 750 مليلتر، فيه 750 مليلتر. انا هذا عجبني بزاف حيت حتى هو فايت ليا مجرباه، ولكن الفرق انني كنت فايت ليا خديته من الشمال. ها هو فايت خديته من الشمال، هذا قاديتو، هذا كمل ليا كنت خديته. هذا كنت فاش خديته من الشمال خديته ب 23 درهم، ب 23 درهم باش خديته. ملي عاوتاني عاودت، ولكن المشكلة اللي فيه انه كبير بزاف، كنت كما قلت لكم فيه 750 مليلتر، يعني ايترو لارو، ما تيكملش دغيا، ما تيكملش دغيا. هادشي اللي قهرني فيه. ولكن ملي عاودت رجعت المرجان وبان ليا كانت déjà عجبتني الريحة ديالو بزاف، وحتى القوام ديالو la texture ديالو زوينة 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 ورطب، حيت هو crème douche، crème اللي هو كريم على شكل كريم زوين، تيرغوي مزيان، تيخلي ريحه زوينة، ولهذا عاودت خديته. غير هو بالنسبة للثمن كنظن انه في مرجان داير يمكن 60 درهم. هذا راه غير كما كتشوفوا تخسرات لي الغلاقه. هو هذا الريحة ديالو البنات زوينة غزاله، كنصحكم به. غير هو لا خديتوه خذوه في الحجم الصغير باش يسالي لكم دغيا. الحاجة الاخيرة اللي بغيت نوريكم وباغا فعلا نشاركها معاكم، وكيف ما خليت لكم في العنوان انها مفاجاة لقيتها في مرجان، فالبنات هي هذه غتسولني شنو هي، انا غنفتحها وغيبان لكم شنو هي. كتجي على هذا الشكل، عند هاد السلسلة بحال هكا. هادو البنات هما les rangements المشهورين بزاف في المواقع الصينية. انا فاش مشيت لمرجان لقيتهم دايرينهم في الوسط، في ديك البلاصة اللي كيديروا فيها les petits prix، الاثمان الصغيرة. وتفاجأت فعلا ملي لقيتهم. انا déjà كنت باغاهم وكنت غادي ن commander هم من شي موقع صيني، ولكن ملي لقيتهم في مرجان ولقيت النساء بزاف يتسابقوا عليهم، لدرجة انني لقيت غير هاد الجوج هما اللي بقاو خديتهم. الثمن ديالهم البنات مفاجاة، هو 2 دراهم و50 كيف ما كتشوفوا، ها هي 2 دراهم و50، يعني واحد الثمن اللي هو بسيط بزاف بالنسبة للدور اللي كيلعبوه. انا هادو تيعجبوني بزاف، كانوا عاجبيني شايفاهم بزاف في المواقع الصينية وعاجبيني، لهذا خديتهم. وكنت باغا ناخذ اكثر ولكن ما لقيتهم تقاداو، اللي لقيت هما هاد الجوج هما اللي بقاو. بالنسبة للاستعمال ديالهم هادو البنات كتستعمليهم مثلا في ال tiroir ديالك في المجوره، كتحطيه في المجر تتستفي فيه اي حاجة بغيتي. انت كيف ما كتشوفي فيه بزاف البلايصات، ممكن تستفي فيه التقاشر، ممكن تستفي فيه الملابس الداخلية، ممكن تستفي فيه المكياج ديالك، تستفي فيه les produits. نتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل كما وريتكم، ها هو يا تيتفتح هكا، عنده هاد السلسلة من بحال هكا. اولا ممكن تستعمليهم مثلا بجوج الا كانت مثلا table de nuit كبيرة هكا. ممكن تستعمليهم في table de nuit على اساس انهم وحده وحده حدا وحده، وتستفي فيهم كاع دوك les produits اللي بغيتي. هادو فعلا البنات عجبوني بزاف، وكيف ما قلت لكم الثمن ديالهم بسيط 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 بسيط، هو 2 دراهم و50، يعني 50 ريال الوحده. هادو بجوج خديتهم ب5 دراهم، هادو بجوج ب5 دراهم، 100 ريال، يعني ماشي شي حاجه، ماشي شي ثمن نيت بالمقارنة مع الوظيفة ديالهم. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي اللايكات ديالكم وتخلوا لي التعليقات ديالكم وتشتركوا في القناة ديالي بالضغط على الزر الاحمر، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وشكرا.